الراي. على بالك باللي انا هذه الخطرة جاو لي civils للدار يحوسوا عليهم ما لقاونيش، اقسم بالله العلي العظيم. هبطوا منين هبطوا؟ ما همش تاع البلاد اللي كيما نقولوا نسكن في حمام ضلعه، هبطوا تاع الولاية. واش حكاو له واحد سيد يعرفوه، قال له قسما بالله غير راح نديروا له قضية تاع الماك، راح نركبوا له قضية تاع الماك. عزوز هذا هاك. بالذات قال له. شفت. اقسم بالله، وانا قلت لهم والله وكي تجيبوا الحطب وتحرقوني والله تنفوني والله بألف سنة تحكموا لي وديروا واش راح نديروا، قسما بالله ماني ساكت. وراني نطلع بوجه، البارح طالع داير live فاتح ونهضر بوجهي normal عادي في بلادي، والله ما عندي مشكل، وخلي يديروا واش يحبوا يا يديروا. خو normalement على ماشي اللي نخبوا بالي وجوهنا. ماشي المشكل. اسمح لي. المشكل ماني المشكل نخبوا وجوهنا، normalement هما اللي يخبوا وجوههم، هما صحيح بصح. المرخص، هما اللي الكلف، هما اللي ما يسواوش، mais احنا رانا احرار، رانا نهضروا في كلمة تاع حق. بصح فهمني عزوز، عزوز افهمني. نعم. المشكل انه حنا كيما يقول لك الشعب مربي، فهمتني، وليد الاصل. الشعب مربي ووليد الاصل. المشكل انهم هما ماشي مربيين، ولاد انيطه. راك شفت انت واش صرا في العشريه السوداء، شكون منين جاو؟ على بالي. منين على بالي. خرجوا؟ ودي يقول لهم على في وين مات، في مات في DGSN بوضياف، شكون اللي قتلوا؟ صحيت. انتم راكم تقولوا الارهاب، شكون هما الارهاب؟ قولوا لنا منين راهم يجوا الارهاب؟ شكون اللي راه يحرق في الغابات؟ يا اخي انتم، يا اخي انتم الدولة. إيه. منين راه تدخل خلاص. الغابة؟ صحيت. منين راه يدخل الحرب؟ صحيت، شت كي تعرف اما لا تيك ما تعطي لهمش l'occasion برك، parce que علاش هما يلحقوا ليك يديروا لك هاد العفايس وواحد ما راح يجي شغل يشارع لهم ولا يحاسبهم. ما انا كانش. ماذا بينا انا تهمنا مصلحة، شوف تهمنا صحتك قبل منهم هما كامل. فهمتني يا خويا؟ يا خويا. العزيز. واش نقول لك؟ ما تزيدش يستفزوك وتفتح لهم la cam، parce que علاش هادو ما اللي يقول لك وينك عايش وعلاش تحوس عليا وين عايش وعلاه؟ est-ce que باش تتزوج لي اختك نعيش شوفها وانا حتعيش؟ ما تحوسش عليها، هذا ما كان. فهمتني يا عزوز؟ باش ما نهربوش من الموضوع برك. اخويا هي مال الله يسلمكم، ربي يعاونكم. مول سردوك واش راك خويا العزيز؟ يحفظك خويا. والله والله ربي يا لاباس. خويا. عزوز والله لاباس الحمد لله. الله يسلمك. هي خاوتي انا نهبط راني خدام. صحيح. راني هنا في العاصمة على بالك، وراني في عين نعجات، تلاقيت مع شنو هذوك اللي ضربت معاهم مول سردوك. على بالي، سمعت. اسمع ايه شنو هذا في caserne militaire، في caserne militaire ضربوني، العسكري يتفرج ولا les agents يتفرجوا، ما قدرش يدخلوا. قال لك ولدي احنا خاطينا، قلت راكم حماة الوطن والله، واش تحموا انتم؟ واش راكم تحموا؟ وقاتلين واحد هذو شنو في المسجد الاعظم. على بالي كاع بهذه القصة، على بالي. المهم يا خوتي هي هاي، المهم السلام عليكم صح. ربي الله يعاونك راني عزوز. خدام شوية، عندي la charge. الله يسلمك، الله ينورك صح. هاي السلام عليكم خوتي، الله يسلمك. سلام. اللهم الرب الحالي خويا عزيز، ربي يحفظك وربي يسترك ان شاء الله خويا. اصلا نشوفوا قاهر الاعداء. وعليكم السلام ورحمة الله. الله خالتي bien. bien الحمد لله، نعمة من عند الله. الحمد لله. والله اني حاب نشوف live ولا واحد يقترح لنا حلول. عندك الهضرة كلها جاي. الحلول. اسمح لي الحلول. دقيقة برك، اسمح لي الحلول. اخو. اسمح لي اسمح لي. دقيقة برك انت. اسمح لي اسمح اخو. لي. خليني نكمل الكلمة تاعي. هيا روح، هيا تفضل. انا بكرات الهضرة تاع العجايز هم داروا انيطه فلان فلانه، عطونا حلول. معليش، الحلول هو الشعب لازم يخرج ويجيب الاستقلال التام. واش يدير؟ ها هو مثلا؟ الحل، يخرج المظاهرة، يخرج grève générale، تعرفها ولا ما تعرفهاش؟ ايوه. كيفاش لازم ندير تحول يخرج. كيفاش exemple، عطينا مثل كيفاش نديرو تحول النظام، كيفاش نبدل النظام. كيفاش دير التحول للنظام؟ تبون كي راح يهضر لك مع ماكرون وشيدوا اليد اليد وقريب براتسو. خليني منه. normal. خليني من تبون. خليني منه، خلونا ما منه. تحكيليش عليه، تبون ما نحكوش احكي لي عليه، واش نحكوا على نديرو، الشعب احكي اللي لي واش راهو نديرو. الشعب اللي بدا يفيح. احكي صح. لي عندك واش الحق. نديرو، انا نكره، احكي لي واش نديرو، انا نكره تبون. صح عندك الحق. هضرة الحمام، احكي لي نتايا واش نديرو، هضرة الحمامات ما نتايا نحبهاش. عجبك، يعطيك الصحة. ما عجبني حتى حنايا واحد. هضرة الحمامات ما نعجبناش. تبون لو نحب هضرت اعطيني حل، الحمامات. اعطيني حل، تناقش معايا عطونا باحترام. حل يا شعب. باحترام، ما كان لا تبقى تصوتي gauche droite. شوف قاهر اعداء، معليش ماشي مشكل، لا. كاينين الجزائر ما راهيش حقرة يا اخي، كاينين الرجال. وين راهم صاحبي؟ الحاجة الاولى كي يخرجوا ولادنا اللي راهم في الحبس. تقول لي كاينين، شوف. تقول لي كاينين، اسمع، اسمعني دقيقة دقيقة دقيقه. تقول لي كاينين الرجال هادو والجزائر ماشي حقره، على بالنا بلي الجزائر ماشي حقره وفيها رجال وفيها فيها تبون وفيها كذا، وريهم لي وراهم هادو. صحيت، وعلاش يخرجوا لك؟ علاش انت عندك نظام يا اخي كيما يقول لك يتقبل الراي الاخر. يا اخي، اللي ما عنده الشجاعة باش يدير pas، اللي ما عنده الشجاعة باش يدير اخي خطوه. معليش. اسمعني. انت اسمعني. انت شحال في عمرك؟ قول لي برك، والله غنقول لك حاجة برك. انا شحال كبير في عليك. عمرك؟ كبير عليك، غير ما تعيش روحك. شحال à peu près؟ كبير شحال؟ عليك، كبير عليك، عندي 47 باش نعرف à peu près 40 سنه. 47، 47. 47، الله يبارك. لا، الله يبارك يبارك. فيك. ça veut dire بلي نتايا كنت في التسعينات كنت jeune. كنت اوكي. jeune، لا. واش صرا لتماتي؟ تقدر تحكي ما لنا شوية تحكي على لي واش على صرا؟ التسعينات الله يرحم والديك، وتحكي لي على كذا، احكي لي على جاوبني. اليوم. معليش. احكي لي على اليوم. احكي لي، انا حاب وأنا نعرف التاريخ تاع خاطرني بلادي الهضرة شريكي. الهضرة معليش، انا حاب نعرف خاطرني. التاريخ تاع بلادي. لا انا ماشي عطيهولي انا انت ماشي مؤرخ. تعرفه. احكي لي انا ماشي مؤرخ. ماكش حوس على مؤرخ. التاريخ. اي والله. خفت تكلمنا تقول على باللي اليوم. نزار، خفت تقول باللي لا، خليني نزار من دار نزار انقلاب على علي نزار بالحاج والاخرين نزار وقتل مات. 250 الف وجزائري. واش تحكي لي بصح هادو؟ علاش تحكي لي؟ هذه هضرة الحمامات. روح جيب لنا حضرة السواق وارواح. راك تسمع كيما داروها في la bataille d'Alger نهار ضربت، صح الرجال المجاهدين اللي ماتوا على هاد البلاد هادوك هما. grève générale خوتي، كلش مغلوق. تما هذيك اللي تدي الاستقلال تاعك، parce que ما عندناش استقلال، رانا مستعمرين بالوكالة خوتي، مازالهم فرنسا تحكم فيهم، هادو الكباب اللي السلام راهم عليكم. حاكمين البلاد. وعليكم السلام. اخويا، لاباس؟ الحمد لله، تفضل. الحمد لله يا اخو. سمعتك دوكا قلت لهم نديروا grève générale، يا اخو الشعب هذا يقدر يدير grève générale؟ اسمح لي دقيقة برك، اونتي غويله، اصبر لهنا ما تروحش، اقعد تضحك parce que على خاطر حنشوف واحد الحاجة تضحك على روحك انت. خوتي هاوليك هذا اللي ودير commentaire ات تاع الضحك، هاو كيفاش داير. ابالك باللي انت مراة عندها كيما يقول لك سمات الرجولة فيها. هذا اللي لابس costume يا اخو. انت ايوه، لو داير يقطع قمجه هذا، هذا نعرف. لو داير لنا شعرنا تاع شعر تاع شتاتاغ. هذا يا اخو يلبس costume 5 تاع الصباح. هاكو فاهمين، هذا هو اللي هو يدير في les commentaires هادو تاع الضحك واسمو اونتي غويله، هاو يا مكتوب لطيف، من يا تحت. لطيف. تقسيك عارف صاحبك، كيما قلت لك مع الاول، الشعب هذا يقدر يدير grève générale يا اخو؟ يا اخو ان شاء الله، علاش لا؟ واش راك تشوف انت فيها؟ زعما هذا الشعب يقدر يدير grève générale حبيبي؟ دقيقة برك، واش قلت لي خويا؟ هذا الشعب ولا يقدر يدير grève générale؟ إيه، قلت لك هذا الشعب تقدر تشوفه يقدر يدير grève générale يا يقدر، parce que علاش؟ هذا الشعب هذايا شغل عفسه هذيك، شتا عفسه انت اللي شغل سريعة الالتهاب. هكذاك شغل هو حامل حامل حامل، بصح نهار يطرطق والله ما تشدوني انت. راني معاك في هذيك، بصح ني واحد اخر، parce que شوف العزيز، parce que علاش هادوما هذا النظام الفاسد هذا وهذا النظام راهو جايبها مور الشعب باش بسياسة الترهيب والتخويف، تغلط يديك للحبس، تغلط كدا، راهم يجوعوا فيه، تجويع، التعطيش، الترهيب، فهمتني، التخويف، هادو كاع دايرينهم سياسة يهودية في الجزائر راهم يمشوا بها، على بالك بها. اسرائيل تمشي هكا مع فلسطين يا اخي. صحيح. لا، انا شغل في الجزائر indirectement، شايف؟ يا رحم ذاك الفم برك، وشنو indirectement؟ شغل دورها من الجهة اللي مليك هذا. اي والله. بصح اقسم بربي غير الشعب راهو كاره، فريق راهو كاره، لو كان تخرج برا تعرف. حبيبي شوف، انا كوافير يا اخوك معايا، انا والله غير يوميا يجوني عباد حابين يروحوا بيهم، بنساهم، بولادهم. شحال من واحد يجي. شفت كيف؟ قسما بالله يا اخو، مانيش نهضر هكذاك برك. والله غير شحال من واحد يقول لي يا خو يعطوني كندا ندي مرتي ولادي ونروح. قسما بالله يا اخو، les gens ما تحكيش. imagine انت. يا خو les gens imagine ما انت تحكيش. تهضر. يا خو اسمح لي. معليش. كلامك. معليش. في وقت بوتفليقه يا خو كانت الحرقة اللي راهي دوكا خو. ايوا. ما كانتش زيد دير الحرقة في اللي بالك مليح. ما هادية كانتش الحرقة انت اللي اللي راهي دوكا خو. تسمعها. يعني يخرجوا ب 3000 معليش. بنادم يا معليش. خو. دوك انت اللي هاد الهضرة اللي راك تسمع فيها، هدايا immigration هكذا. خليك نتايا اللي راح يحرق بفاميلته، بولادو، بنساه، يخرجوا بالفلوكه حراقين، يحرقوا ماشي ب les papiers كاع. Imaginez هدايا او خارج يقابل الموت تسمى، كيفاش هذا لو كانت تطرطق البلاد كيفاش راح يدير؟ راك فاهمني شوية؟ وشوف شوف، خلينا ما الكبار وكذا، les jeunes اللي راهم يروحوا يا خو بالالاف يا خو، خاطر على البلاد هذه، parce que les jeunes تاعهم يروحوا هاو منها. زاد هاوليك خنتاش ابراهيم و confirma لك، قال لك ما كانش منها كاع، ما يديروا والو، الناس كاع راهم في الحبس. راك فاهم؟ Parce que تهضر ارواح ادخل للحبس، ارواح ادخل للحبس. راك شايف؟ هاوليك عطى لك la confirmation. والله تحير يا اخو، الناس في الجزائر ايه يا اخو كاع يخموا في الحرقة، واش على بالك يا اخو؟ Les jeunes هادو كاع عم يروحوا خو، ما لقاوش عليها وين. وصح يا اخو غربيه، كنا نحسبوا نسبه البطالة يا اخو هادي وشاو يخرج في الدراهم، حق الله غير كارثة يا اخو. كنا يا اخو كنا نديروا عملية حسابيه يا اخو، شحال من personne يستفاد من هذه البطالة هذه؟ لو كان بهذوك الدراهم لو يمد فيهم تاع البطالة يا خويا، مني وزينه، دخل les jeunes تخدم، نعطي لهم paie شابه، ما على باليش. دوك انا.